ازيكم يا حبيباتي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين، منورين قناتي وقناتكم. النهارده يا بنات عامله لكم فيديو جميل جدا لتفتيح الايد. داخلين بقى على عيد وكمان داخلين على مناسبات، فكل واحده فينا عايزه بشرتها تكون فاتحه. فضلا وليس امرا، قبل ما نبدا الفيديو ده يا ريت يا بنات ان انتوا تعملوا لايك للفيديو ده، ويا ريت كومنتات كتير جدا، يعني يا ريت حتى لو كومنتات ايموشن، لان الكومنتات فعلا بتفرق معايا وبتفرق مع الفيديو جدا. فكل اللي بيحبوني يا ريت تعملوا تحت كومنتات كتير ولايك. ولو انت بتتفرج او انت بتتفرجي ولسه ما عملتوش اشتراك للقناه، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وكمان عشان يوصلكوا الوصفات واي مشاركه انا بعملها معاكم. يلا نكمل مع بعض او نبدا مع بعض الفيديو سوا. اول حاجه يا بنات انا هجيبها هو الطبق عشان ابدا ان انا احط فيه المكونات بتاعتي. اول مكون عندنا يا بنات هو المرطب. انا هنا بستعمل مرطب جونسون، انت تقدري تستخدمي اي مرطب براحتك، يعني لو في مرطب معين انت بتستخدميه استخدميه. مرطب جونسون زي نيفيا، اي انواع تانية. لان انا عارفه ان انتوا هتكتبوا لي في الكومنتات، يعني انا بقيت عارفه الكومنتات بتاعتكم قبل ما انزل الفيديو والله بتبقى ازاي، فانا عارفه ان انتوا تسالوني اي مرطب، فمن دلوقتي بقول لكم اي مرطب عشان ما تحتسيش وتتلخبطي. المكون التاني بتاعنا يا بنات هو الخميره الفوريه، اللي هي الخميره بتاعت المعجنات. انتوا شايفينها قدامكم برضو اي نوع من انواع الخميره. الخميره يا بنات بتفتح جدا جدا الايد، بتفتح الرجل. بنعمل بادي كير للرجل بيها. انا عن نفسي بصراحه الروتين بتاعي مش بيخلو منها خالص، لان هي من النوع اللي بتحتوي على مكونات بتخلي البشره فاتحه، بتشيل القشر الميت. لو بشرتك عايزه تتقشر، حتى لو عملتي سكراب، بصراحه الخميره بتجيب نتيجه روعه. المكون التاني يا بنات اللي انا هحطه هو الليمون. لو انتي من النوع اللي بشرتك بتتحسس من الليمون، تقدري ان انتي تستخدمي ميه الورد. احنا في الوصفه دي هنحط الليمون وميه الورد عادي الاتنين مع بعض، لكن انتي لو بشرتك بتتحسس من الليمون استخدمي في الوصفه دي بديل الليمون هو ماء الورد. ماء الورد برضو حلوة جدا للي بشرتهم حساسة. انا عن نفسي برغم ان بشرتي حساسة الا ان الليمون مش بيعمل لي اي حاجة بصراحة، فده برضو كويس لان الليمون بيفتح جدا البشرة. المكون الاساسي النهاردة عندنا هو الكورن فلاور، اللي هو النشا الذرة الغذائي. تمام. ده يا بنات برضو من ضمن الوصفات المهمة جدا جدا. انتوا عارفين ان النشا بيفتح بشكل فوري، يعني اول ما تحطيه على منطقة معينة بيفتح، فبصراحة انا بحب جدا استخدمه واخليه في الوصفات اللي انا بعملها، واستخدمه دايما لان هو فعلا بيبهرني والنتيجة بتاعته بتبقى كويسة. لو انتي مش عندك نشا الذرة تقدري ان انتي تستخدمي البودر بتاعة الاطفال، ويا ريت بودر ما تكونش معطرة. انا مش هقلب دلوقتي، انا هحط ماء الورد عشان الوصفة تبقى سائلة. ده غير ان مية الورد بتفتح جدا زي ما قلت لكم البشرة. لو انتم مش عندكم ماء الورد تقدروا تحطوا زيت جوز الهند، او ان انتوا تحطوا مية عادية. تمام، ميه كده تكون دافيه، اللي هي ولا سخنه ولا ساقعه. تبداي ان انت تقلبي الوصفه بتاعتك كويس جدا عشان الوصفه كلها بتمتزج مع بعض، ما تكونش مكلكعه، وتقدري تحطيها بشكل سلس على ايدك. تمام. فبديل ميه الورد لو مش عندك اساسا من الاول تقدري ان انت تحطي ميه عاديه من الحنفيه، لكن طبعا يفضل ميه الورد لان ميه الورد يعني طريقتها ونتيجتها بتبقى حلوه جدا. انا جونسون او العلبه بتاعت جونسون كانت خلصانه، فممكن لو عملت كميه كبيره من الكريم ده، لاني عامله كميه كبيره من الكريم، بحطها في زي ما انتوا شايفين بحطها في العلب بتاعت الخلصانة بتاعت الكريم وكده. بحط الوصفة على ايدي لمدة 15 دقيقة. وفي الوقت ده بتلاقي اصلا الوصفة نشفت، فمش لازم ان انتي تحسبيها، هي اصلا بتنشف. فاول ما تنشف بتبدأي ان انتي تدلكيها بايدك لحد ما تتفرفط وتقع، وكده انتي تكوني قشرتي ايدك وفي نفس الوقت فتحتيها. الوصفة يا بنات تحفة، نتيجتها بتبان من اول مرة.
انا بصراحة الوصفة دي بستخدمها على طول، وانا ناوية ان شاء الله قبل يوم العيد استخدمها. لكن لو انت عايزة نتيجة سريعة يا ريت ان انت تبداي تستخدميها من دلوقتي عشان تجيب معاكي نتيجة حلوة او تعمل النتيجة الفورية اللي انت عايزاها. لكن على العموم هي من اول مرة هتجيب معاكي بصراحة نتيجة روعة جدا. استخدميها من دلوقتي للعيد، خلاص فاضل عليه نص اسبوع، فلو عندك مناسبة اي حاجة من دي فهتجيب معاكي نتيجة فعلا فوق الرائع. بس كده يا بنات هكون وصلت لنهاية الوصفة بتاعتي، ومادام انتي وصلتي معايا للدقيقة دي فانا بحبك جدا، وشكرا على كمية الرغي اللي انا قلتها وانتي استحملتيها. يا ريت تعملي بقى كومنتات كتير تحت زي ما طلبت، لايك للفيديو ده، اشتراك، ويا ريت كمان تبعتي الفيديو ده لصحباتك. بحبك جدا ومع السلامة.